السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيك في الحلقة الثالثة من كورس دكتورز جايد. هنتكلم النهاردة عن الكاف ميديكيشنز بكل أسمائها اللي أنت ممكن تشوفها في السوق. زي ما احنا عارفين الكحة بتتقسم لنوعين، يا إما كحة ناشفة دراي كاف أو كحة ببلغم ويت كاف، وعلى هذا الأساس هنقسم الأنتي كاف ميديكيشن لخمس أنواع. أول حاجة الأنتي تازيف دراجز وده للدراي كاف، تاني حاجة الإكسبكتورانتس وده للويت كاف، وتالت حاجة الميوكوليتكس وده برضو للويت كاف. رابع وخامس حاجة هما البرونكودايليتورز والناتشرال بريباريشن، ودول ينفعوا للويت وللدراي. نمسك حاجة حاجة ونتكلم عليها. أولا الأنتيتاسيف مضاد السعال. الأنتيتاسيف ليه نوعين، نوع بيشتغل بريفرال ونوع بيشتغل سنترال. النوع البريفرال بيشتغل على البرونكيال ريسبتورز وما عدناش بنستخدمه حاليا. اللي بيستخدم حاليا هو السنترال، والسنترال بيشتغل عن طريق انه بيزود الثري شولد بتاع الكاف سنتر اللي موجود في البرين ستيم علشان يقلل او يوقف من الكاف ريفلكس. والمواد الفعالة اللي بتشتغل سنترال زي الفولكودين والبنتوكسيفيرين والبيبازيثات والدكستروميثورفان والبيوتاميرات والكلوبراستين. طب ايه الادويه اللي موجوده في السوق فيها المواد الفعاله دي؟ خلينا نذكرهم واحده واحده على السريع. الادويه اللي فيها فولكودين زي السيرينول سيرب، واللي فيها البنتوكسيفيرين زي الكابيلا سيرب، واللي فيها البيبازيثات زي السولجون سيرب وتاب وسابوزيتري. والادويه اللي فيها دكستروميثورفان دول ادويه كتيره جدا زي الراينوتس والكودافين ان والكوديلار والنيو برونكوفان والتوسيلار والتوسيكان وبرونكوتيك وتوسيفان ان. الادويه دي بيكون فيها بالاضافه للدكستروميثورفان بتبقى بتحتوي على فيرست جينيريشن انتي هيستامينيك زي الكاربينوكسامين او الكلورفينرامين او الدايفينهيدرامين او الاوكسيميمازين. وسبب اضافه الفيرست جينيريشن انتي هيستامينيك علشان نمنع الرشح والعطس. خلي بالك الادويه اللي احنا بنجردها دلوقتي احنا ما قسمناهاش تبع مين تبع الكبار ومين تبع الاطفال وكده، لسه لازم نذكر الادويه كلها ونوسع دماغنا كده وبعدين نقول الادويه اللي بتنفع للاطفال والادويه اللي بتنفع للكبار. نكمل. ومثال على الادويه اللي فيها بيوتاميريت زي السينيكود، واخيرا اللي فيها كلوبراستين زي النوتاسيل. وخلي بالك ان مضاد السعال لا يستخدم مع الكحة اللي ببلغم لانها هتوقف الكحة اللي هو الميكانيزم الطبيعي اللي بيطرد البلغم بره الجسم. ممكن نستخدم الانتيتاسيف في حالة الكحة اللي بلغم بس بشرط ان الكحة دي تكون شديدة لدرجة ان الشخص مش قادر ينام، ساعتها ممكن اديله جرعة معلقة واحدة قبل النوم. تمام جدا، كده خلصنا الانتيتاسيف. نخش بقى على الاكسبكتورانتس، الادوية اللي شغالة طارد للبلغم. الاكسبكتورانتس بتشتغل عن طريق انها بتزود نسبة المية اللي موجودة في البلغم فتقلل لزوجته، وبالتالي البلغم يخرج بسهولة مع الكحة. واشهر حاجة مستخدمة كطارد للبلغم هو الجويفنسين اللي موجود في ادوية الكحة الناشفة، بس اكتر حاجة مع ادوية الكحة اللي ببلغم. طيب ايه الادوية اللي فيها جوافنسين؟ عندنا زي الفاركوسولفين والاولفنت والالتراسولف والتوسيكان واوبليكس واوكتوفنت بلس وفينتو كاف. وفي مواد فعالة تاني غير الجوافنسين، في الامونيوم كلورايد بيستخدم كطارد للبلغم برضو وموجود في ادوية زي البلمونال ان وافيبكت واكسبكتل وايثيلين. تمام جدا، كده خلصنا الاكسبكتورانت. نخش بقى على الميوكوليتكس مذيب للبلغم. الميوكوليتكس من اسمه بيدوب البلغم وده بيحصل عن طريق تكسير جزيئاته. بنستخدم الميوكوليتكس مع الاكسبكتورانتس علشان يساعد على خروج البلغم. عندنا كذا مادة فعالة بتشتغل كميوكوليتكس زي البرومهيكسين والكاربوسيستين والامبروكسول والاسيتايل سيستاين. والادويه اللي شغاله ميوكوليتكس دي مفيد استخدامها لو انت شخص بيتكلم كتير بيشرح بيعمل اي حاجه وتلاقي نفسك مره واحده بدات تكح ومش قادر تتكلم، ممكن تاخد فورات كده موجوده اسمها اسيتايل سيستاين، تحتوي على الاسيتايل سيستاين، بتدوب الميوكس اللي اتكون، فساعتها تقدر تسترجع نشاطك تاني وتتكلم تاني. ما علينا، هنلاقي الادويه اللي فيها الماده الفعاله اللي اسمها برومهيكسين زي البيسولفون والبرومهيكسين والاولفنت والتيرهيكسين والفينتو كاف، واللي فيها كاربوسيستين زي ميوكوسول وده في منه للبيدياتريك وفي منه للادلت والترا سولف، واللي فيها الامبروكسول زي الامبروكسول والبرونكو برو والميوكو ار اس وميوكو بيكت وميوكوسولفان وميوكوسين وفاركوسولفين وترايسولفين. واخر حاجه الادويه اللي فيها اسيتايل سيستاين زي سولفيمايست ولوبريكاف واسيتايل سيستاين 200 و600. دول فوار، ده اللي كنت بقول لكم عليه. لو انت اتكلمت كتير لفتره كبيره ومش وبدات تكح اعرف ان الميوكس اتكون فانت مش قادر تتكلم. كيسة فوار من دول من الاسيتايل سيستاين اكتر حاجه بتستخدم، هتلاقي نفسك زي الفل.
وفي حاجة بردك عايزك تاخد بالك منها، ان بعض الدكاترة بتستخدم الادوية الطاردة والمذيبة للبلغم الصبح والعصر بس، وتمنع استخدامه بالليل، وده علشان الكحة ما تزيدش على العيان بالليل. تمام جدا. رابع حاجة الناتشرال بريباريشنز. الناتشرال بريباريشنز زي ما قلنا بيشتغل على الدراي كف والبرودكتيف كف. يعني هنلاقي الناتشرال بريباريشن بتحط مع الادوية اللي بتعالج الدراي كف، لانها بتعمل moisturizing effect and wetting effect على الريسبيراتوري ميكوزال ممبرين، تخلي الميكوزال ممبرين زي رطبة كده، وبالتالي بتقلل من المعاناة اللي المريض بيحسها اثناء الدراي كف. وبرضه بنستخدم الناتشرال بريباريشن مع البرودكتيف كف لانها بتعمل slightly mucoregulatory action. والناتشرال او الهيربال بريباريشنز تبقى عبارة عن اعشاب طبيعية زي ايفي ليف اللي هي اوراق اللبلاب، والجوافا ليف اللي هي اوراق الجوافة، والصايم الزعتر، والمنسول اللي مستخلص من الكورنمنت او البيبرمنت، والايوكاليبتوس، والفينل اللي هو الشمر، والجرينديليا. هما كتير قوي انا عارف، بس خلينا نذكرهم عشان اللي حابب يعرفهم تكون قدامه المعلومه كامله. وفي البيمبينيلا، وبي بروبوليس، والهاني، والتيليا، والليكوريتش، والانايز، والكامفور، والسكوال. بالنسبه للادويه اللي فيها ناتشورال بريباريشن بقى، هنلاقي ادويه كتيره، منها البرونشيكام، والهيربال برونش، والروتا هيليكس، والسينك، وايفي برونت، وايفي روسبان، وسنة دراي، وسنة ويت، والجوافا، والجوافليكس، والاولفنت، والفيولين، وبيبتون، وبالسم، وبرونكو، وبنتاميكس. دي الناتشرال بريباريشن اللي موجودة. تمام جدا. واخر حاجة البرونكو دايليتورز، الادويه اللي شغاله كموسع للشعب. البرونكو دايليتورز بيستخدموا في ادويه كتيره، ومعظم الادويه اللي ذكرناها موجود فيها برونكو دايليتورز. طب ايه المواد الفعاله اللي ليها برونكو دايليتيشن افكت؟ واحد السالبيوتامول، ده عباره عن بيتا 2 اجونست. 2 التربيوتالين، ده برضو بيتا 2 اجونست. 3 الايسيفيلين، ده ادينوسين ريسبتور انتاجونست. الادويه اللي فيها سالبيوتامول زي البرونكوفنت، والاوكتوفنت بلس، وفنتولين اكسبكتورانت، وفنتوكاف، وسالبوفنت. والادويه اللي موجود فيها تربيوتالين زي الاولفنت، واوسيبكت، وايرونيل. والادويه اللي فيها اسيفيلين زي الايبوكوفيلين، والايتافيلين، والميوكوفيلين. تمام. وبكده خلصنا تقسيمه ادويه الكحه، وعرفنا اصل كل دواء ايه. واعتقد دلوقتي واحنا بنتكلم عن الادويه المناسبه للكبار والاطفال هتبقى فاهم ايه الدواء ده بالظبط. يلا بينا نبدا نقسم الادويه على حسب الفئه العمريه. نبدا اول حاجه بالادويه اللي تنفع للرضع والاطفال اللي اقل من سنتين. بالنسبه لادويه الدراي كاف، الكحه الناشفه، ففي منها سابوزيتري، وسيرب، ودروبز، نقاط للفم. الدروبز ده الاغلب اللي بنستخدمه مع الرضع، لان استخدامه سهل عن الشراب، مفيش معفره، كام نقطه في بق البيبي وخلصت. طيب الدروبز زي ايه؟ الدروبز في منها هيربال بريباريشن وكيميكال بريباريشن. الهيربال بريباريشن دي اعمل حاجه للرضع والاطفال اللي اقل من سنه. مثال للهيربال بريباريشن زي الميني جويفا دروبز، وجرعته بتبقى من 4 ل 8 نقط 3 مرات يوميا. والكيميكال بريباريشن عندنا السينيكود دروبز، وجرعتها للأطفال اللي أقل من سنة 10 نقط 3 مرات يوميا. ودي من الأدوية القليلة المصنعة كيميائيا اللي بتستخدم في الأطفال اللي أكبر من شهرين. ده بالنسبة للدروبز. بالنسبة للسيرب كلها من أعشاب طبيعية، في منها الكحة الناشفة بس زي السنة دراي سيرب، والألفيولين سيرب. وفي منها للنوعين، الكحة الناشفة والكحة للبلغم، زي الهيربا كاف سيرب، وجويفا سيرب، وبالسم سيرب، وبرونشيكام سيرب. وجرعته بتكون ملعقة صغيرة 3 مرات يوميا، او ممكن ندي 2.5 سنتي بالسرنجة 3 مرات يوميا. تمام. بالنسبة بقى للسابوزيتوريز، عندنا السيلجون سابوزيتوري، وجرعته نص البوصة مرتين ل3 مرات يوميا. دول كده أدوية الكحة الناشفة. نشوف بقى أدوية الكحة اللي ببلغم للرضع والأطفال اللي عندهم أقل من سنتين. هنلاقي برضو في منها دروبز، وسيرب، وسابوزيتوري. الدروبز زي بيسولفون دروبز، وجرعته في الأطفال اللي أقل من سنة 8 نقط 3 مرات يوميا. والدواء ده برضو من الأدوية المصنعة اللي ممكن نستخدمها مع الأطفال. ولازم تبقى عارف إن من أعراضه الجانبية هي اضطرابات الجهاز الهضمي GIT upset. تمام. أما بالنسبة للسيرب هنلاقيه متقسم لهيربال بريباريشن وكيميكال بريباريشن. الهيربال بريباريشنز في منه الكحة اللي ببلغم بس زي سيناويت سيرب، والفيولين بي سيرب، وبرونكو سيرب. وفي منه ينفع للكحة الناشفة وللبلغم زي الجوافا سيرب، وبلسم سيرب، وبرونشيكام سيرب. بالنسبة للكيميكال بريباريشن بقى عندنا البيسولفون سيرب، وجرعته معلقة صغيرة 3 مرات يوميا. ده كده بالنسبة للسيرب. كمان بالنسبة بقى للسابوزيتوري عندنا الريكتوبليكسيل سابوزيتوري، وجرعته بتبقى البوصة صباحا ومساء. والدواء ده بيحتوي على 3 مواد فعالة، الجويفنسين ده ميوكوليتيك، والاوكسيميمازين
ده انتي هيستامينيك، والباراسيتامول وده انتي بايريتك. وعلشان الدواء ده بيحتوي على باراسيتامول فهو من الادوية المشهورة في ادوار البرد. تمام جدا. وبكده خلصنا جزئية الرضع وللأطفال اللي أقل من سنتين. نيجي لجزئية الأطفال اللي من سنتين ل 12 سنة. بالنسبة لأدوية الكحة الناشفة ففي منها في السن ده سيرب وسابوزيتوري. السيرب متقسم لهيربال وكيميكال بريباريشنز. الهيربال نفس الأدوية اللي قلناها اللي هم دول، بس الجرعة بتختلف. هنا الجرعة أكبر، بتكون معلقة كبيرة 3 مرات يوميا. ونقدر نستخدم الكيميكال بريباريشن عادي من اول سنتين زي سينيكود سيرب، والجرعة بتبقى معلقة صغيرة 3 مرات يوميا للي عندهم سنتين ل6 سنين، ومعلقة كبيرة 3 مرات يوميا للي عندهم من 6 سنين ل 12 سنة. ده بالنسبة للسيرب. بالنسبة بقى للسابوزيتوريز نفس الدواء اللي فات برضو اللي هو السيلجون سابوزيتوري بس بجرعة أكبر، لبوسة مرتين ل3 مرات يوميا. دول أدوية الكحة الناشفة في السن ده. بالنسبة بقى لأدوية الكحة اللي ببلغم في برضه سيرب وسابوزيتوري. السيرب برضه متقسم لهيربال وكيميكال بريباريشنز. الهيربال نفس الأدوية اللي فاتوا برضه اللي هم دول بس بجرعة أكبر، بتكون معلقة كبيرة 3 مرات يوميا. والكيميكال زي ما قلنا في بداية الفيديو عن أدوية الكحة ببلغم إن في منها طارد للبلغم اكسبكتورانس، ومذيب للبلغم ميوكوليتكس، وموسع للشعب فازو دايليتورز. وإن الأدوية دي مختلفة في تكوينها من حيث الحاجات دي، يعني هنلاقي في أدوية فيها مذيب للبلغم بس أو مضاف عليه حاجة أو حاجتين من دول. يعني عايز أقولك بنختار المواد الفعالة على حسب الحالة اللي قدامك. فهنقسم الكيميكال بريباريشن لكذا مجموعة فيها ميوكوريتك بس، ومجموعة فيها ميوكوريتك وبرونكو دايليتور، ومجموعة فيها كاف سيديتيف زائد اكسبكتورانت، ومجموعة فيها ميوكوليتك واكسبكتورانت زائد برونكو دايليتور، ومجموعة فيها ميوكوليتك واكسبكتورانت زائد انتي هيستامينيك، واخر مجموعة فيها ميوكوليتك واكسبكتورانت وانتي هيستامينيك زائد باراسيتامول. نبدأ بالمجموعة اللي فيها ميوكوليتكس زي البيسولفون سيرب وميوكوزول بيدياتريك سيرب وبرونكو برو سيرب، وجرعتهم بتكون معلقة صغيرة 3 مرات يوميا للي عندهم سنتين ل6 سنين، ومعلقة كبيرة 3 مرات يوميا للي عندهم من 6 سنين ل 12 سنة. والأدوية اللي فيها ميوكوليتك زائد برونكو دايليتور عندنا الميوكوفيلين سيرب، وجرعته نص معلقة صغيرة 3 مرات يوميا للي عندهم سنتين ل6 سنين، ومعلقة صغيرة 3 مرات يوميا للي عندهم من 6 سنين ل10 سنين، أو معلقة كبيرة 3 مرات يوميا للي أكبر من 10 سنين. وعايزك تبقى عارف إن في دكاترة مش بتحب توصف الميوكوفيلين سيرب في السن الصغير لاحتوائه على الإيسيفيلين، لأن الإيسيفيلين ليه سيرابيوتيك إندكس صغير، أي الفرق ما بين الجرعة الفعالة والجرعة السامة بيبقى صغير جدا. لذلك عشان انا اظبط الجرعه بحيث اللي هي تكون في التركيز الفعال ده بيبقى صعب، لان الماده دي ليها لو سيرابيوتيك اندكس. اما اللي فيها كاف سيديتيف زائد اكسبكتورانت عندنا البرونكوفان سيرب، وده بيبقى كونترا انديكيتد في الاطفال اللي اقل من 6 سنين. جرعته في الاطفال اللي اكبر من 6 سنين ل 12 سنه بتبقى نص معلقه 3 أو 4 مرات يوميا، وفي الادلت والاطفال اللي اكبر من 12 سنه بتكون جرعته معلقة صغيرة أو 2 3 ل 4 مرات في اليوم. وزي توسيكان سيرب جرعة الأطفال الأكبر من 6 سنين بتكون نص معلقة صغيرة 3 ل 4 مرات يوميا. وجرعة الأدلتس أو الأطفال الأكبر من 12 سنة بتكون معلقة أو معلقتين صغيرين 3 ل 4 مرات يوميا. والنوع ده من الأدوية أقل كفاءة لأن فيه مهدئ للكحة، ونفس الوقت فيه طارد للبلغم، واصلا عشان البلغم يطرد من الجسم لازم الشخص يكح، فهنا في مهدئ للكحة، لذلك النوع ده اقل كفاءة. تمام. والادوية اللي فيها ميوكوليتيك واكسبكتورانت زائد برونكو دايليتورز عندنا زي الاولفنت سيرب والاوسيبكت سيرب والفاركوسلفين سيرب، وجرعتهم معلقة صغيرة 3 مرات يوميا للي عندهم سنتين ل6 سنين، ومعلقة كبيرة 3 مرات يوميا للي عندهم من 6 سنين ل 12 سنة. وعايزك تبقى واخد بالك ان موسعات الشعب مفيدة عموما للكحة وخصوصا لمرضى حساسية الصدر. تمام. بالنسبة للأدوية اللي فيها ميوكوليتيك واكسبكتورانت وانتي هيستامينيك عندنا زي الالترا سولف سيرب، وده من افضل الأدوية في إذابة البلغم، وجرعته بتكون معلقة صغيرة 3 مرات يوميا للي عندهم من سنتين ل6 سنين، ومعلقة كبيرة 3 مرات يوميا للي عندهم من 6 سنين ل 12 سنة. واخر ادويه اللي فيها ميوكوليتيك واكسبكتورانت وانتي هيستامينيك مع باراسيتامول، ده زي توبليكسيل سيرب اللي من افضل الادويه وخصوصا في ادوار البرد، وجرعته بتكون 3 مرات يوميا. دول كده السيرب، هم كانوا كتار شويه بس سهلين ما تقلقوش. بالنسبه بقى للسابوزيتوريز عندنا برضو الريكتوبليكسيل سابوزيتوري، وجرعته لبوسه مرتين ل3 مرات يوميا. كده احنا خلصنا ادويه الاطفال اللي من سنتين ل 12 سنه. نيجي لاخر جزء معانا في الحلقه، وهي الادويه اللي بتنفع للبالغين والاطفال اللي اكبر من 12 سنه.
بالنسبة للكحة الناشفة في منها سيرب وتابلتس. السيرب متقسم لهيربال وكيميكال نفس التقسيمة، والهيربال نفس الأدوية اللي فاتوا اللي هم دول، بس جرعتهم تبقى معلقة أو 2 كبار 3 مرات يوميا. والكيميكال نفس الأدوية اللي فاتوا برضو، وجرعتهم معلقة أو 2 كبار 3 مرات يوميا. وعلى فكرة أدوية الشرب نتائجها حلوة جدا مع الكبار. أما بقى بالنسبة للتابلتس اللي بتستخدم مع الكحة الناشفة في الكبار، عندنا السيلجون تاب والسيلومات تاب، والجرعة قرص 3 مرات يوميا. ده بالنسبة للكحة الناشفة. بالنسبة بقى للكحة اللي ببلغم، في منها سيرب وتابلت وإيفرفيزنت فورات وأمبولز حقن. السيرب متقسم لهيربال وكيميكال. الهيربال نفس الأدوية اللي قلناها اللي هم دول، والجرعة بتكون معلقة أو 2 كبار 3 مرات يوميا. والكيميكال نفس الأدوية اللي فاتوا برضو اللي هم دول، بس الجرعة معلقة أو 2 كبار 3 مرات يوميا. وخلي بالك إن الميوكوزول في منه للأطفال وللكبار، فهنا هندي من الميوكوزول أدلت سيرب. تمام. بالنسبة بقى للتابلت أو الكبسولز، عندنا زي البيسولفون تاب وفاركوسلفين كبسول، وجرعتهم 3 مرات يوميا. وكمان في الميوكو اس ار كبسول والامبروكسول اس ار كبسول، وجرعتهم كبسولة واحدة يوميا. اما بالنسبة للفورات، عندنا الاسيتايل سيستين، في منه تركيز 200 ملي جرام وتركيز 600 ملي جرام. اللي بتركيز 200 ملي جرام بتفضي كيس فوار على نص كوباية مية ويتشرب اثناء الفوران، جرعته 3 مرات يوميا. واللي تركيزه 600 ملي جرام بتفضي الكيس برضو على نص كوباية مية، بس ده يتاخد مرتين في اليوم. واخيرا الامبولز، عندنا زي بوسلفون امبول، وبتكون حقنة عضل او بالتنقيط في محلول. وعموما بنلجأ للحقن اخر حاجة في حالات الكحة الشديدة جدا. تمام جدا. وبكده الحمد لله خلصت حلقة النهاردة. يا ريت لو عجبك الفيديو تشاركه مع صحابك، وشكرا جدا على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.